هذه أول محمصة في تركيا من العهد العثماني. البلاصة هذه هي واحد من أهم المواقع لتجارة القهوة في القرن السادس عشر. يا بسم الله، يا بسم الله، يا بسم الله. هنا فما تابلوات كيفاش كانت، كيفاش ترمت ليها علق. شو كيفاش كانت البلاصة هذه. grave بالحق كارثية. وتوا باش نشوفوا كيفاش ولات. ما شاء الله، يا بسم الله ما شاء الله. عبارة على complexe كبير فيه برشا حوانت. هلا هلا، مكسرات مش توا راح نرجع وناخذ مكسرات. ملا بلاصة ما شاء الله، ملا بلاصة. هنا فما الحلو. ما شاء الله. لهنا شنو يبيع؟ لهنا يبيع التاي apparemment. هوا لهنا يبيع الشوكولاتة، لهنا يبيع التاي بيتا تي. محليها عندك. هاي وحايدة نتاع قهوة عربي برويطة. باهية البرويطة. لهنا شنو يبيع؟ يبيع القهوة زادة. محلاه ولا بلاصة. هذا جو يعني جيت الجو. لا شو المراوح انت؟ شو المراوح الفوق كيفاش؟ بالماء يسيبوا في الماء. باهي هذا اللي ما عندوش حق climatiseur باهي. لا تفهموا سوق، لهنا قهوة تنجم تقعد. لا تفهموا سوق، لا تفهموا resto، لا تفهموا قهوة. complexe كامل مخلط محلاها. pâtisserie زادة فيها حلويات نتاع تركيا. فما الداخل زادة. البلاصة هذه هي أول مكان تحميص للقهوة في تركيا. تصور المكان هذا من عام 1554. فما قعدات الداخل اللي ما يحبش يقعد برا كل شيء. هما محلاها بالحجر، يرجعك للتاريخ يرجعك. هذه قاعدة، فما قاعدة هذه زادة مزيانة. القاعدة العربية نتاعنا 75 نوع شيء من مختلف أنحاء العالم تلقاهم في البلاصة هذه. يا بسم الله. دوب ما تدخل باش تلقى التاي لهنا، les accessoires يبيعوهم زادة، البرارد. يا بسم الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوف البلاصة، شوف. شو القاع كيفاش ولا بلاصة محليها على الاخر ولا بلاصة. شو ال comptoir كيفاش. يعني فما الانواع الكل من كامل انحاء العالم تاع التاي. هنا فما زاد الحشيش وكل شيء. حتى الشيء الاسود يبيعوه. شوف لهنا نجيك الديكور، ديكور بالبرارد. محلاها البلاصة محلاها. نجم تشري زاد الكيسان نتاعهم personnalisés، هاهما ماهمش غاليين، 71 ليرة. فما زاد لهنا البرارد نتاعهم، فما les box هذوما. بلاصة calme محلاها نتاع عائلات. للي يحب يجرب التاي واللي يعشق التاي، هذه أحسن بلاصة في قلب اسطنبول. ما هيش غالية، تنجم تستمتع بالتاي. العباد اللي تحب التاي باش تلقى 75 نوع من كامل انحاء العالم تاع تاي، وانت جرب اللي تحب عليه. الحقيقة ما نعرفش بنين ولا مش بنين، خاطر انا من عشاق القهوة. حتى الزازوات بتاع القهوة العربي موجودين زاد في البلاصة هذه. شيخة بالقهوة التركية، بالحق شيخة. معناها من بيت القهوة لهنا يجيو يعملوا لك قهوة sur place، القهوة التركية الأصلية. هذه قهوة تركية على وصولها. باش يحضرونا القهوة التركية الأصلية. وعادات الأتراك في القهوة لازم تشرب الماء قبل ما تشرب القهوة، وتوا ولاو يعطيو الماء بال grenadine. لازمك تشرب الماء قبل. توا ولاو يحطوا فيه ال grenadine قبل، يحطوا فيه الماء كهو، ومن بعد تجرب القهوة نتاعو. الحقيقة قوية، أما يعطيو معاها كعبة حلوة. Welcome, sir. Welcome. See this coffee museum. Yeni Betan inside this coffee museum. Here is horse coffee machine. عام 1554 كانوا يحمصوا القهوة لهنا تحت الأرض لهنا. كي يقولوا تحميص معناها للقليان بتاع القهوة ولا تطيب القهوة باش العباد تفهمنا. تصور انت القهوة كيفاش كانت تطيب، موجودة في القاع معناها، تفرج كيفاش. شوف انت اللوح. معناها كانوا يحمصوا القهوة تحت الأرض بالحطب. شوف كيفاش. المتحف هذا موجود في تحميس هان في قلب اسطنبول. الحق بلاصة تحكي على عشق الأتراك للقهوة. الفناجن هذه كانوا يتصنعوا معناها باليد ويتزينوا بالفضة وبالذهب ويتهداو للسلاطين باش يشربوا فيهم القهوة. وتوا باش نشرب فنجان قهوة يرجعني 500 سنة لتالي. الحقيقة فرح بيا staff متاع بيتاتي، يا أخي ما لقيت باش نودو كان بالمقرور. Delicious. مقروض مقروض. That's different. Yes, good. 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 And you? Excellent. Good. Good. Nice. بالحق البلاصة هذه أنا نسميها كنز لعشاق القهوة والشاي.